مشاهدينا السلام عليكم، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. نتمنى هذا الفيديو تلقاكم كما العاده في احسن الصحه ان شاء الله. بارك الله فيكم على المتابعه ديالكم. بغيت اولا نشكركم بزاف المتابعين ديالي، بغيت نشكركم بزاف. فجريده ميدي ليبر يعني جريده فرنسيه، الحمد لله داروا واحد الارتيكل اللي هو غانتم تشوفوه حسن او سيرفيس دي توريست فينو دو توت اوروب. هانتوما الحمد لله، وهذا الشيء يعني بفضلكم ويعني بفضل الله وبفضلكم هذا الشرف اللي هذه الجريده كتبوا بان الحمد لله هذه المده ساعدت اخواني المغاربه باش يعني يدخلوا الوطن. والحمد لله انتم تشوفوا هذا الارتيكل في ميدي ليبر بان الحمد لله كتبوا بان هذه المده كامله كنت او سيرفيس ديال. غنعاود شويه هادشي بالفرنسيه. Je remercie vraiment le journal Midi Libre qui a consacré un article sur moi. Ils ont publié hier cet article Hassan au service des touristes venus de toute l'Europe. Donc voilà, c'est vraiment un article qui m'a gratifié et qui m'a honoré. Ce journal français Midi Libre a vraiment publié cet article et a vraiment reconnu l'utilité dont j'ai été cet été par rapport aux concitoyens marocains et en général la plupart des touristes. Mes vidéos ont été d'une utilité par rapport à leur voyage au Maroc et je remercie encore une fois ce journal d'avoir publié cet article qui est vraiment un article gratifiant et un article vraiment onéreux pour ma part. قررت بوحدي يعني ندير بزاف د الحوايج وبلا يعني بلا مساعده ديال شي واحد ولا سميتو ولا اون اسوسياسيون ولا ان اورغانيزم ولا غير دو تو، غير بوحدي سبحان الله العظيم درت واحد الخدمه اللي هي دابا راه سالت يعني هذه المرحله، ولكن مع لو روكيل كنشوف بان هذا الشيء راه سبحان الله العظيم سي اون اورغانيزاسيون بوحدي اللي كانت نورمالمون غديرها واحد 10 الناس ولا اكثر، وانا درتها بوحدي قسما بالله. بعض المرات راه بلا ما نحلف لكم يوم الجمعه يعني راه كنفيق 2 3 4 المرات في الليل، لان يعيطوا لي الناس اجي حسن هذا المشكل اجي هذا البيي هذا سميتو، وكنفيق كنخرج كندخل كنخرج. انتم شفتوا بعض المرات كنصور بعض المرات ما كنصورش وبزاف د الحوايج يعني ما وريتهمش. مي شفت دابا مع لو روكول شفت بان راه هذا الشيء اللي درت انا بوحدي يعني سي اون اورغانيزاسيون نورمالمون كي دو اتر فيت باغ واحد ليكيب ان ستاف ديال 10 الناس ولا اكثر. والحمد لله يعني الشرف ليا بان اليوم وصلت يعني هاد لافير كنعتبر دابا راه تقريبا كلشي سالا ولله الحمد. ويعني فرحت واحد الفرحه كبيره لان الناس كنشوف الناس شنو التعاليق ديالهم، شنو لي ريميرسيمون ديالهم. الناس بزاف كنشكرهم بزاف، كيعيطوا ليا وكيصيفطوا لي لي ميساجات ديالهم، كيصيفطوا لي لي ميساج كيقولوا لي يا حسن فريمون برافو هذا الشيء نفعنا بزاف. وهادو الاف ديال الناس ومن اوروبا كامله، والحمد لله هذا هو الفضل الكبير بان كما قلت لكم نفعت بزاف الناس اخواني مغاربه. الحمد لله نفعتهم بزاف هاد يعني في هاد لوبيراسيون ديال الرجوع الى الى المغرب، وهذا هو الفضل الكبير. وبزاف الناس ولله الحمد يعني كيعترفوا بهذه الخدمه اللي سميتو. صراحه ما بيني وبينكم خليت العائلتي في جنب، خليت الخدمه والله العظيم بلا ما نكذبش عليكم. يعني ما نورمالمون الصيف كنخدم مزيان، الصيف راكم عارفين كنتسناو الصيف باش نخدموا مزيان مع لي توريست. قسما بالله الى هذا الصيف خليت الخدمه على جنب وربي اللي عان بيا. يعني راه شحال من واحد كيقول لك واحد واش هادي راه ما ديروش بالكم راه زعما اربح في اليوتيوب. لا راه نتوما تشوفوا ما بقيتش كنقول ديروا ابوني ولا ما بقيتش كنقولها. قلتها في واحد الفيديو في الاول هذه واحد شهرين. شفت الناس بارك الله 160,000 فيو، يعني راه تبارك الله مشاهده كبيره. وكنشوف بان الناس اغلبيه الناس كيستافدوا فوالا بحال قلتو كيقضوا حاجتهم وكيمشيو، ما كيديروا لك لابوني. وطلع لي شويه الدم شويه الزحاف، وقلت لهم حشومه عليكم ديروا غير واحد ابوني. قلت هذيك المره وما عاودش قلتها صافي، ما عاودتها لان كل واحد صافي. انا اصلا كندير هاد الفيديوهات ماشي باش اللي بغى يدير ابوني يعني يعاونني في القناه ديالي مرحبا، اللي ما بغاش صافي ما بغيتش نزير عليه. والواحد الحمد لله هذا هو المهم، الواحد يستافد من لي فيديو والناس استافدوا من لي فيديو. واش سميتو على حسب التعاليق الحمد لله لقيت غير التعاليق مزيانين، ما عمري يعني قليل حيت تلقى شي تعاليق اللي ماشي حتى تما قليل. بعد المرات كيضروني شي التعاليق اللي هما كنعقل على واحد قال لك بغيتي دير الباز شحال هذه مده هذيك
ضراتني شويه في خاطري ان لو بوز كون بغيت ندير لو بوز راه عندي شي فيديوهات هنا في التليفون غنلوحهم لان عارف غيدير لو بوز، ولكن المهمه ديالي والهدف ديالي ماشي ندير لو بوز. كون باغي ندير لو بوز نلوح شي فيديوهات اللي صورت واللي صفتوني للناس، ولكن ما باغيش ندير لو بوز وعارف كيفاش ندير لو بوز. وهذا المهم ديالي ماشي لو بوز ولا الفتنه. بعد مرات كنجي لمينا كنلقى الفتنه في الاول لقيت الصداع ولقيت الفتنه وما كنصورش، لا كنجتنب داك الشيء لان الناس اللي كيتبعوني يعني المشاهدين اللي كيتبعوني ولي زابوني اللي كيتبعوني شفت المستوى ديالهم وهما المستوى عالي، يعني ماشي الناس اللي خصهم شي حاجه تافهه. وفهمتها من الاول بان هاد الناس اللي كيتبعوني والناس اللي كيديروا لي ابوني الناس يعني بواحد لو نيفو ما شاء الله، وما خصنيش نطيح النيفو. ولهذا شحال من مره كنشوف بان راه شي حوايج ما غاديش يصلحوا، ولا كنصور شي حوايج شفتهم فيهم غير التفاهه وفيهم الصداع وفيهم مشاكل، وتجنبت هذا الشيء كامل باش ما نحطوش في عندي في القناه. لان هاد الناس وانتم اللي كتابعوني يعني مستوى ديالكم تبارك الله عالي وماشي شي مستوى طايح باش نطيح النيفو. هادشي اللي كاين. صورت في الاول شي فيديوهات تما حيت وقع دوك المشاكل، قسما بالله الا خذوهم شي قنوات ودربوهم اكثر من 1 مليون دو فيو، يعني قنوات في المغرب بلا ما يتشاوروا بيا بلا والو دبر راسهم ماشي مشكل. دونك فوالا اتصلت مع واحد القناه قلت لهم علاش خديتوا الفيديو ديالي بلا ما تشاوروا بيا؟ قال لك حسن فيها شي معلومات وغادي ينفعوا المغاربه، على هذا الشيء خدناها. قلت لهم صافي تبارك الله. قالوا لي واش نمحوها؟ قلت له هذوك الناس من فرنسا، قلت لهم لا ما تمحوهاش غير خليوها ماشي مشكل لان غتنفع الناس ماشي مشكل. والحمد لله شحال من قناه راه دارت كما قلت لكم بواحد الفيديو خاص، لان كان شويه صدعت. ما في الاول كنا ما عارفينش مزيان شنو واقع، الناس عندهم البيع الناس ما عندهمش البيع. الشركه جات الاولى في الاول انا راه عرفتوا راه فرحت في الاول وقلت بان درت الفيديو بان راه داخله الشركه مغربيه والحمد لله. شويه وقع دوك المشاكل في الاول وانتم عارفين دوك المشاكل، الناس جايين بلا بيع وهما عاودوا وعدوا الناس البيع شويه عاود. المهم هذاك الشيء الحمد لله في 2 3 au bout de 3 4e voyage داك الشيء الحمد لله ولا مزيان. والحمد لله الامور دخلت يعني رجعت الامور مزيان وهذا هو الفضل. اما ما عمري دخلت زعما باش نطغن في شي شركه ولا لا كنت كنقول ديما الله اعلم. كنعطي الكلمه للناس اللي كانوا باغي يدويو، كنعطيهم الكلمه وكان بالشرط كنت كنقول لهم عافاكم دويو بالادب وبالصواب. والحمد لله دوك الناس دواو بالادب والصواب وقالوا المشاكل ديالهم. يعني الحمد لله كنظن بان الفيديو ديالي يعني عاونوا بزاف باش عاونوا بزاف باش شي يعني باش يتحلوا شي مشاكل. وفي المينا انتم عقلتوا في الاول الناس تما برا كتسنى تحت الشمس يعني درت دوك الفيديوهات حيت صورتكم من الداخل بان راه مازال لاصال كبيره والناس كتسنى لتحت. والحمد لله دابا الناس bon, quand les vidéos, ils ont été très utiles. Donc voilà, comme je voudrais dire, comme je dis en français, je pense que mes vidéos, ils ont été d'une grande utilité pendant cet été. J'ai eu la plupart des commentaires, ils sont vraiment formidables. Les gens m'ont vraiment supporté, vraiment. J'ai eu quelques petits commentaires qui m'ont un peu fait mal quand une personne m'a demandé, m'a laissé un commentaire, tu cherches le buzz. Donc voilà, c'est pas du tout le buzz. Si je voulais le buzz, j'avais des vidéos dans ma caméra que je pouvais lancer et me faire le buzz. Mais non, mon but c'était pas ça. Mon but c'était vraiment aider les gens et je pense que c'est ce qui a été fait. Donc voilà, j'ai laissé ma vie de côté pendant un bon moment. J'ai laissé ma famille, mon travail, en sachant que mon travail rapporte vraiment beaucoup en été. Donc j'ai laissé tomber tout ça pour vous amener vraiment de quoi vous guider durant cette période un peu difficile. Inch'Allah راه مازال لي زوبيراسيون مرحبا ماشي غير الاولى ماشي جوج مازال ان شاء الله. وكان يعني الى ممكن يعني يخليو الناس اللي هما عارفين المدينه وعارفين يعني سميتو هما اللي سيروا هذا الشيء. لان الحمد لله راه جاو يعني الناس من لوبيراسيون مرحبا من المغرب من لا فونداسيون محمد الخامس كيديروا المجهود ديالهم ولكن ما كيعرفوش يعني لا فيل ما كيعرفوش كيفاش. وحنا شفت غير في هذه لا بيريود يعني شحال من حاجه كانت ممكن ليفيتي وطحنا فيها. كانت اون افي باغ اكزومبل الناس مبلوكين تما كانوا عندي بزاف ديال السوليسيون ما نكذبش عليكم. كانوا لي سوليسيون ولكن ما نقدرش نجي انا ندخل في شي حوايج اللي هما ماشي حق ديالي ندخل فيهم. فوالا كنت كنساعد الناس هكا بالطريقه ديالي
وبالفيديوهات ديالي، ولا كنخرج وسط الليل باش الناس كيعيطوا ليا حسن راني مبلوكي في الطريق، ولا حسن راه عندي امبان، ولا حسن عافاك فين نخرج حتى سبيسيال عندي الباطو غدا الصباح، كنمشي نامبري ليهم ولا وسميتو يعني كنعاون الطريقه ديالي. Mais je pense qu'il y a beaucoup d'erreurs qu'on aurait pu éviter. Voilà, si on avait des gens du terrain. Quand je dis du terrain, ça veut dire des gens qui connaissent bien la vie, qui connaissent comment ça se passe à 7. Et on aurait pu éviter beaucoup de choses. Et donc voilà. Bon, en général, alhamdoulilah, la plupart des choses sont bien passées. Je ne dis pas que c'est fini, il reste encore des gens qui vont partir, Inch'Allah. Mais je pense que la plupart des gens commencent à revenir maintenant. Et voilà. قالوا لي في الاول يعني واش استفدتي شي حاجه في هذا الشيء؟ اشنو استفدت؟ يعني صحابكم واش يعني جي ال في ولا باليريا ولا انترشيبينغ ولو عطاوني فواياج غراتوي؟ لا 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 لا، راه بحالي بحالكم، راه غنسافر بحالي بحالكم ان شاء الله، وغنخلص البي بحالي بحالكم. قسما بالله ما استفدت والو من هاد الناس، ما تقولوش يعني. وماشي الهدف ديالي نستافد منهم، كون باغي نستافد منهم راه غنمشي عندهم ونقول لهم راه كندير لكم الاشهار وهادي وهادي. انا ماشي الهدف ديالي هادشي. كون باغي غنمشي مع سميتو لاجونس، اي اجونس، ونقول لها راه غندير لك الاشهار 100%، غير الناس يجيو لعندك ونستافد لهم. قسما بالله الا ما استفدت الناس اللي درت لهم الاشهار جيراني راه نقولها لهم، راه كيعرفوا راسهم، راه ماشي منافق. والله الا كنمشي ناكل عندهم ولا ندير نخرج شي ورقه PCR من عندهم، قسما بالله الا كنخلص بحالي بحالكم يعني. ولو درت لهم اشهار راه ما كاينش سميتو، نقولها لكم باش ما تقولوش هذا راه استافد ولا هادي ولا هذا ما استافد والو. الحمد لله، الفضل هو انتم استفدتوا، والفضل هو انتم وصلتوا بخير وعلى خير، وهذا الشيء داز بخير وعلى خير. لا لا لا، ما تمشيوش غلط. داك السيد الله يجازيه بخير اللي صيفط لي الفيديو قال لي حسن راه كلشي بخير وعلى خير، هكا الفيديو ولوح ديك الفيديو الباطو كي داير لداخل وكذا. اما باش تجيو تقول لي راه الكابيتين ديال الباطو، والله ما عمري دخلت ذاك الباطو، ما عرفتش كاع دوك المسؤولين سميتو. مره واحده اللي دخلت ديك الفيديو ديال العيد، حيت عطيناهم الكاطو، فعلا دخلت عطيت لهم الكاطو وكذا بحالهم بحال الناس، وهذا الشيء اللي كاين. اما باش تجيو تقول لي راه استفدت من هنا ولا من هنا، لا. كون باغي راني بعقلي، راه ماشي الحمد لله راه كنعرف لو كوميرس شنو هو. كون باغي راه غنمشي ندير يعني بارتناريا معاهم، وندير بارتناريا مع لي زاجونس دو فواياج، وعارف كيفاش نسير هادشي، ولكن ماشي هو هذا الهدف ديالي. كون باغي غنمشي للاجونس ولا نمشي عند الشركه ديال الباطون، نقول لهم ها شنو كاين ها شنو كاين، غنجيب لكم الناس وهادي وهادي، وها الفيديو راه كيشوفوهم اكثر من 160 و 180 ميل فيو، راه ممكن اسميتو، والناس الحمد لله كيثيقوا فيا، راه غادي يجيو عندكم. ولكن ماشي هذا هو الهدف ديالي. يعني الناس اللي قالوا لي هادشي راه غالطين وغالطين، قسما بالله ما ديت معاهم لا ريال لا فواياج لا والو، وبلا ما نحلف لكم، لان الحمد لله ما محتاجش نحلف. ولكن باش الناس ما يمشيوش غالطين يقولوا راه هذا استافد ولا سميتو، راه بالعكس، راه عطيت من جيبي وسديت المحل ومن وقتي، وسهرت الليل وفقت بكري وطلعت فوق الجبل باش نوري لكم الباطو واش جاي ولا لا. يعني بارك الله فيكم دوك الناس اللي كيفكروا كيقولوا راه استافد من هنا ولا لا. الحمد لله ولو استفدت، داكشي راه من رزق الله. ولكن نقول لكم راه ما استفدت والو من هادشي. حاجه وحده اللي استفدت انا وانتم، اللي هي راحتكم، وصلتوا ومشيتوا بخير وعلى خير. هذا هو الفضل، هذا هو الفضل. والناس كاملين شاهدوا على هذا الشيء، والجريدات كما قال لكم الحمد لله هي الجريده شاهدوا داك الشيء، قالوا لك عاون اوروبا كامله، ولله الحمد. هذا هو الفضل، وتبارك الله عليكم، وانا ديما معكم. مالغري كانوا شي صعوبات، انتم عقلتوا حيت درتكم داك اللايف، وداك السيد عيط لي البوليس، قال تصور شويه مرتي، ما تشوفش يا ولادي، ما تصورش يا بناتي، عيط لي البوليس. عقلتوا راه ديك، حيت علاش درتكم داك اللايف؟ لان كان تما يعني الديريكتور واقيلا ديال الانترشيبين كان كيدوي مع الناس، وقررت ندير لكم اللايف باش تستافدوا، لان كان بزاف الاسئله اللي كانوا كتسالوا تما، وقررت تما ندير لكم اللايف. ولكن السيد تما جا ما تصورش ماشي مشكل، حيت داك اللايف وحبستو. واحد الشاب اخر عيط لي واحد المره عاود اخرى البوليس، حتى هو قال لك صورته ما صورته، جاو البوليس وما عطاوش ليه الحق، قال لي راه عندي الحق وصور. يعني كانوا شي صعوبات بعض المرات، وكانوا شي انتقادات ولكن ماشي مشكل، تجاز هذاك الشيء كامل، والحمد لله ماشي مشكل، لان كما قلت لكم كتستاهلوا الخير ان شاء الله. كان بعض المرات كانوا لي بزاف لي باطو، كان سديت الخدمه لان مشيت نصور وكذا باش نجيب لكم الجديد ونجيب لكم زينفورماسيون، وخليت الخدمه ديالي. ولكن هذا الشيء كامل في سبيل الله، والحمد لله. فوالا هذا الشيء اللي كنت باغي نقول لكم. غنخليكم دابا مع شي لي ميساج ديال الناس اللي كيصيفطوا لي الناس، غتسمعوهم.
هذا الفيديو درتو باش نشكر واحد الاخ يعني تبارك الله عليه، سيدي حسن ديال مدينه سات. حسن تمازرت ديال مدينه سات، تنشكرو بزاف. راه داير واحد التغطيه كبيره دايره في ديك في الميناء ديال سات، وزعما كيبلغنا باقل الاخبار. تنشكروه والله العظيم، زعما راه داير المجهود ديالو مسكين. انا براسي اتصلت به مؤخرا وكريت معلومات على الباخره. السلام عليكم سي حسن، انا يا فيصل من الالمان اللي كنت عندك مع العائله ديالي وسولتك على الكراج واللي عاونني. الله يعطيك شوف خويا، الخير. نسولك واحد السؤال. دابا فرنسا دخلت زون بي وحنا جايين من ايطالي زون ا، واش نتحسبوا باساجي ولا نتحسبوا خصنا نديرو من بلجيكا؟ نفس السؤال سالوني، قلت لهم استناو نسول السي حسن نشوف هو اللي مسكين هو اللي يقول لنا كلشي. وكنشكرك على الفيديوهات اللي راك كدير، كنتبعهم دائما وخاصه ملي صرا هاد المشاكل تاع الكرشين. هاد الكامبيج هذا ارسلت لك العنوان ديالو، كاين في السات. شوفوا لي الله يرحم لك الوالدين وقول لي يعني شديتو باش ملي جيت في الليل نمشي نبات فيه حتى الصباح ونمشي نشعل الله. وحنا وصلنا للمغرب بخير وعلى خير الحمد لله. فوقش ما احتاجيتي شي حاجه با حسن عيط ليا مرحبا. النمره هي عندك، جيتي لبرشيد ولا كازا عيط ليا مرحبا. الله نرى من المتتبعين ديالك والله يسهل الامور ديالك اخويا، وهذا الخير اللي كدير في الناس راه الله يجازيك بخير. هذا هو اللي كاين اخويا حسن، بارك الله فيك. عافاك الله يعطيك الستر اخويا. راه البيروات كلشي سد عند هادو ديال باليريا ولا سميتها. ودابا انا خويا عافاك انا مزوقه فيك، يشوف ليا عيط ليا ولا شوف معايا شي حاجه. لاباس كلشي بخير هاني الحمد لله. اسمح لي عيدك الوجه اللي عطاك الله تعالى وداك الشيء، والله يعمرها دار والله يزيدك قدام اخي حسن والله يحفظك خويا. انتم سمعتوا الحمد لله الناس بان ولله الحمد. الناس يعني كاملين كيفرحوا بهذا الشيء اللي درناه ولله الحمد. وفوالا مازال ندير لكم اخر فيديو ان شاء الله وندوي لكم على الرجوع من المغرب الى فرنسا، لي كونديسيون ديالها ولي تيست وكذا، حتى ان شاء الله من واحد 3 ايام ولا 4 ايام وندير لكم داك الفيديو. نتمنى لكم هذا الفيديو تلقاكم في احسن الصحه ان شاء الله. شكرا شكرا شكرا. وهذه راه ماشي الاخر، هذه راه غير البدايه. وكنتمنى الناس غادي نقولها الناس اللي كيتبعوني ويعني في هذه المرحله واستافدوا مني، يعني ماشي صافي يعني كملنا الباطو وصافي غتمشيو، لا غتبقاو في هذه القناه ان شاء الله، لان انتم الناس ديال الخير وماشي الناس اللي كيقلبوا غير على حاجتهم وكيمشيو بحالاتهم. غتبقاو ان شاء الله في هذه القناه وغتبعوني، راه مازال بزاف د الحوايج ان شاء الله لقدام. بارك الله فيكم وشكرا. Merci beaucoup. Je vais le redire ce message en français. Les gens qui me suivent sur ma chaîne, je sais que vous êtes des gens du bien et vous n'êtes pas les gens qui cherchent que leur profit. Ça veut dire ils vont pas regarder que les vidéos qui les intéressent, une manière d'avoir leur information et de partir après. Il y a encore beaucoup de choses à l'avenir sur cette chaîne, donc j'espère que vous allez rester fidèles à cette chaîne et que vous allez toujours me suivre. Je vous remercie beaucoup. Je vous souhaite une très bonne journée. Wassalamu alaikum.